كيفية الصلاة بالطائرة أو القطار، ذلكم أن الراكب يتعرض لأشياء كثيرة من الاهتزاز والانحراف يمينا وشمالا عن القبلة. وجهوا الناس حول هذا الموضوع وجزاكم الله خيرا. إذا كان السفر قصيرا صلى الإنسان في البلد التي قصدها إن كان سفره قبل خروج دخول الوقت، وإن كان سفره قبل دخول الوقت صلى قبل أن يسافر في المطار أو في غيره. أما كان السفر طويلا فإنه يصلي في الطائرة أو في القطار والحمد لله، ولا يترك الصلاة حتى يخرج الوقت، يصليها على حسب طاقته إلى القبلة ويدور مع القطار ويدور مع الطائرة حيث دار إلى القبلة، ويصلي قائما إن استطاع، فإن لم يستطع صلى جالسا يدور مع القبلة مثل صاحب السفينة صاحب الباخرة، كل منهم مأمور بطاقته. الله يقول فاتقوا الله ما استطعتم، فإذا استطاع أن يقوم في وسط الطائرة أو في وسط الباخرة أو في وسط القطار أو في أي مكان منه قام وصلى قائما وركع وسجد وكمل صلاته مستقبل القبلة. وإذا كانت الطائرة أو القطار أو الباخرة تدور دار معه إلى القبلة في الفريضة، وهكذا في النافلة في مثل القطار وطائرة، لأنه لا يشق أن يدور معها في النافلة. فعن صلى الله عليه وسلم في النافلة على أنه كان يصلي على راحلته حيث كان وجهه في النافلة، وكان إذا أراد الإحرام كبر إلى القبلة ثم صلى إلى جهة سيره على الراحلة. لكن ذكر بعض أهل العلم أن الدوران مع القبلة على الراحلة يصعب، لأن وجهه إلى جهة سيره يدبر الدابة فيصعب عليه يلتفت القبلة. لكن في القطار وفي الطائرة وفي السيارة الأمر بيد غير ليس هو الذي يصرف القطار والطائرة، فبإمكانه يدور مع الطائرة ولو في النافلة، فليس مثل راكب البعير أو البغل أو الفرس أو الحمار في السفر، بل هو أقدر على الدوران مع القبلة حتى في النافلة. فإذا دار في النافلة أحسن ما قال يوم من أهل العلم لأنه يستطيع ذلك فعل ذلك كما يفعله في الفريضة. أما إن لم يستطع ذلك الدوران وتفوته النافلة التي يحب أن يصليها كصلاة الضحى والتهجد بالليل في الطائرة ونحو ذلك، فلعل في ثمن ساعة لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي إلى جهة سيره في النافلة، قد يشق ملاحظة القبلة في الطائرة في حال التهجد بالليل ونحو ذلك، قد يشق عليه ذلك، فلعله إذا صلى إلى جهة سيره في النافلة خاصة لعله يعفى عنه إن شاء الله إلحاقا للطائرة بالبعير ونحوه الذي كان يصلي عليه النبي صلى الله عليه وسلم إلى جهة سيره. لكن إذا أمكنه أن يستقبل ويدور في النافلة فعل ذلك خروجا من الخلاف وعملا بما قاله أهل العلم بما قاله بعض أهل العلم في هذا الباب. أما الفريضة فلا بد من الدوران فيها إذا لم يتيسر له أن يصليها في الأرض قبل السفر أو بعد السفر، بأن كانت مدتها طويلة ولا يتمكن من صلاتها في الأرض، فإنه يصليها في القطار وفي الطائرة لكن يدور مع القبلة في الفريضة.